هلي وهلي وبنات، نتمنى كيف العادة تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا يا لالا الجو شحال زوين ديال العومان، ولكن حنا اليوم ما غاديش نعوموا. اليوم في الصباح فاش وصلنا لمارتيل البارح بالليل، اليوم في الصباح قلنا اش غادي نديرو، غنطلعوا لطنجه. قبل ما نطلعوا لطنجه قلت نديرو دويره خفيفة هنايا، جيت الشاطئ ديال مارتيل نشوفوا كي داير والاجواء كي دايرة، وكان واحد شوية ديال الريح، ولكن درنا طليله خفيفة غير تمنظرنا شوية، جلسنا شي شويش وغادي نشدو الطريق لطنجه. يلا هو معايا كيف العادة نشارك معكم الطريق ونشارككم الاجواء. بالنسبة للناس اللي دخلوا عندي جداد تنقول لكم مرحبا بكم، ما تنساوش ديروا abonner وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. الا قدرتوا خليو واحد ال commentaire يكون زوين بحالكم. يلا هو معايا نكتشفوا المنطقة. اليوم ما نعوموش، اليوم غنمشيو نتسكنوا. كيف ما كتشوفوا الطريق زوينة بزاف، الجو زوين مشي ماش، واخا كاين شوية ديال الريح ولكن الطريق يا سلام. هنايا غادي ندوزو حدا المضيق، ما غاديش ندخلو بطبيعة الحال لاننا غادي لطنجه direct. وكذلك غادي ندوزو من الجنب ديال مارينا سمير، ولكن للاسف ما غندخلوش. وكيف ما كتشوفوا غندوزو حتى من الجنب ديال الفنيدق، ما غاديش ندخلو حتى نرجعوا للفنيدق، غادي نديروا ليها حتى هي نهير الى كتاب. بقاو معنا، حنا باقيين شادين الطريق لطنجه. ايوا يا لالا واحد هو اللي يدير l'ambiance النشاط حتى شاط. ايوا كي جيتكم. كيف ما كتشوفوا دزنا على الفنيدق على الكورنيش، ما وقفناش، كنا تنرجعوا ان شاء الله مرة اخرى الى كتاب. كانت هذيك الايام الاوضاع ما هياش في الفنيدق. ايوا كملنا الطريق نيشان لطنجه، تتبان لي الطريق باقا طويله. يلا نكملوا جميع الطريق. وحنا دابا دخلنا الطريق اللي كتدي لطنجة direct، ها هي كتبان لكم la flèche طنجة، طنجة يا العالية. كيف ما كتشوفوا تبارك الله بلادنا زوينة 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 بزاف، الطرقان ما شاء الله ما شاء الله، والجو غزال يا سلام. عرفتوا البنات هاد البلاصة اللي وقفنا فيها راه ما نقول لكمش واحد المنظر، واحد المنظر الفيديو ما عاطيهش حقه، واحد المنظر راه يا سلام، واحد المنظر رائع وزوين بزاف بزاف بزاف. وش غنقول لكم، واحد الراحة اللي نفسية، واحد الراحة النفسية راه ما تصورش. حتى الناس كيوقفوا كيتصوروا كيرتاحوا في هاد البلاصة هادي، ما عقلتش على سميتها. المهم فاش خرجنا من الفنادق درنا على طنجه، بقينا غاديين وصلنا لهاد البلاصة هادي، وكاين واحد الوسعه فيها تشوفي الجبال، كتشوفي واحد المنظر راه واعر، vraiment واعر بزاف. وهنايا لالا بداو كيبانوا العلامات ديال اننا قربنا ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله لطنجه. هذا الميناء ديال طنجه كيف ما كتشوفوا. ما درتش لكم فيديو ديال الطريق لان الطريق طويلة، خديت لكم مقتطفات. كيف ما كتشوفوا حنايا وصلنا لطنجة، طنجة يا العالية، طنجة يا طنجة. ايوا خليكم مع الفيديو نشوفوا فين غادي نمشيو. هاد الساعة مازال ما عارفينش، حنا اول مرة غنجيو لطنجة، غادي نشوفوا غنكتشفوا جميع وغنشوفوا فين غنمشيو. يلا بقاو معانا. باش كاين لا كافيتي. دابا هذه كانت هي البلايه ديال، كانت هي la plage ديال. منتزه الرميلات. ها انتم كتشوفوا كل بلاصة غادي نوقفوا منها فيها شويه. دابا غندوزو لهاد منتزه الرميلات، حتى هو غادي نديرو فيه واحد الدويره حتى هو، ونشوفوا الثاني شنو غنكتشفوا. راه واحد القصر وسط المنتزه، كيف ما كتشوفوا تبارك الله المنتزه كبير بزاف، واش غادي نقول لكم، فيه توا بزاف ما يتكتشف، خاص غير الواحد يجي شوية بكري باش يقدر كل حاجة يعطيها حقها. حنا ما كانش عندنا الوقت بزاف، خرجنا شي شوية معطلين، donc كل بلاصة كنجلسوا فيها شوية. باش ما يجيكمش الفيديو طويل غادي ننتقلوا للجزء الثاني ديال الفيديو، بقاو معنا.